السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان انصاري. مع بعض هنكمل مفرش النهارده باذن الله بالطريقه التانية ليه، وهي عباره عن النص اللي في النص هيبقى عباره عن ورده. تمام، شكل ورده يعني، او بالحاجه قريبه منها. يعني بالنسبه للصوره هتبقى اكتر واقعيه اكتر من الرسمه اللي فاتت. السؤال الحلقة اللي فاتت: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم؟ كم كان عمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما نزل عليه جبريل عليه السلام؟ والإجابة كان عمره 40 عام، 40 عاما. السؤال حلقة النهاردة: كم عدد زوجات النبي صلى الله عليه وسلم؟ كم عدد زوجات النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ استنى اجابتكم ان شاء الله في التعليقات ونبدأ فيديو النهاردة. بدينا الفيديو اللي فات بسلسلة وغرزة حشو، هنكمل مع بعض غرز الحشو. تمام، اتأكد بس اللي هي فيها، ايوه دي غرزة حشو اللي عليها الدور. بعد كده نمشي. طبعا السلاسل اللي اشتغلنا فيها الاسبوع اللي فاتت كانت 6، والنهاردة الدور دوت هيبقى 7 سلاسل. تمام، اشتغلنا لغاية لما وصلنا اللي هي غرزة الحشو دي، واشتغلنا السلسلة اللي قبليها عشان تظبط معانا الدايرة بتاعة الوردة. تمام، اللي هي هنا اللفة دي. بنطلع 1 2 3 4 5 6 7، باخد الخيط وبدخل هنا وبعمل عمود 2 3 4 هنا، بعدين 2 سلسلة وبشتغل هنا 4 تاني. لحظة، العمود بدخل بس في العمود مظبوط، بدخل اشتغل 4 عواميد بالشكل ده زي كل مرة احنا اشتغلنا قبل كده. المفرش اللي متابع معايا 2 سلسلة وبشتغل 4 عمود تاني في الجزئية التانية هنا، الوحدة الفراغ اللي هي 2 سلسلة دي. تمام، بطلع 2 عمود في النص وواحد يمين واحد شمال، 2 سلسلة وبعمل 4 عمود الناحية التانية. يا جماعة لو حابين تشتغلوا ب3 عمود مفيش مشكلة، نفس الخطوات هي بس 3 عمود. تمام، بطلع 1 2 3 4 5 6 7، وباجي هنا وبأكد على غرزة الحشو الأولانية، برفع دي كده هلاقي غرزة هنا هسيبها وادخل في الغرزة التانية. تمام، دي بس مجرد تأكيد على وجود غرزة الحشو بالشكل ده. غرز حشو على طول، وبعدين بعمل 7 وبعمل الأربعات بتوعنا. تمام، حشو حشو، وبعدين 1 2 3 4 5 6 7، واشتغل ال4 عمود 2 3 4، 2 سلسلة عمود، بشتغل هنا 2 هنا كمان 2 سلسلة عمود، اشتغل هنا 2 سلسلة 2 عمود سوري بالشكل ده، و2 سلسلة عمود، بكمل. مش مظبوط العمود ده هنا، بعدين بكمل ال4 عواميد على بعض 3 4 1 2 3 4 5 6 7، وبسيب الغرزة الحشو الأولانية وبدخل في التانية. تمام، بكمل أنا بالطريقة دي على طول الخطوات بتاعتي غرز الحشو، ودي الشكل بتاع الخطوة دي. تمام، هكمل أنا بقية السطر وهرجع لكم تاني. كده خلصنا السطر بتاعنا اللي هو عبارة عن 7 سلاسل، وعملنا الغرزة بتاعتنا. جينا آخر حاجة هنا والغرزة بتاعت أول غرزة بالشكل ده اللي هي طلعناها غرزة سلسلة حشو
بعد كده دخلنا في الغرزة التانية اهي برضو منزلقة، بعدين طلعنا سلسلة وفي نفس المكان عملنا غرزة حشو، بعدين غرز حشو بالشكل ده كل الايه الجزء بتاعنا ده بشغله حشو لغاية لما اوصل لاخر غرزة بالشكل ده. بعد الغرزة دي هلاقي غرزة المشبوك فيها السلاسل ماليش دعوة بيها. بطلع 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام، زودنا سلسلة وعملنا الغرزة بتاعتنا، جينا هنا عملنا 4 3 وهنا الرابعة، وبعدين 2 سلسلة واشتغلنا هنا 1 2 3 وهنا 2 سلسلة و4 هنا كمان 2 سلسلة 4 تاني 2 سلسلة، وفي الآخر هنا 4 الأخرانيين. تمام، 1 2 3 4 5 6 7 8. وجينا هنا على الغرز، أول غرزة طبعا بتاعت الحشو ماليش دعوة بيها، بدخل في التانية بالشكل ده اهي كده غرزة حشو لغاية لما اوصل للغرزة اللي قبل الأخيرة هي دي اهي، واخر غرزة مشبوك فيها ايه السلاسل ماليش دعوة. 1 2 3 4 5 6 7 8. بطلع هنا وبشتغل الأربعة بتوعي وابدأ أعمل الأربعات دول تاني، الرسمة بتاعتي يعني بدخل فيها. تمام، اهي الرسمة بتاعتي بتاعت السطر ده بالشكل ده. تمام، اهي بدأت رسمة الوردة بتاعتي تتظبط، والزيادة بقت في الجزء ده. تمام، يعني هنا هي الزيادة بقت هنا اتنقلت لفوق في الجزء ده. طبعا هقفلهم مع بعض واعمل التانيين. تمام، اهي هكمل انا. بدأت تريح الايه الوردة بتاعتي تريح، ويبدأ هنا الزيادة تطلع فوق. تمام، هكمل انا السطر وهرجع لكم تاني. جينا اخر السطر بالشكل ده وعملنا 8 سلاسل وختمنا السطر بمنزلقة زي ما اتعودنا في الشغل بتاعنا. تمام، اهي في الجزء ده هرفع شوية بس كده، وبعدين جينا في الناحية التانية الغرزة التانية وعملنا منزلقة وطلعنا سلسلة ودخلنا تاني عملنا غرزة حشو، وعندي 1 كده 2 3 4. تمام، بعدين 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وجينا هنا في الغرزة الأولانية وعملنا غرزة حشو، وهنا غرزة حشو 2 كده 3 كده 4. بعدين جينا هنا عملنا غرزة حشو 2 غرزة حشو، واشتغلنا على العواميد ال4 دول في كل عمود غرزة حشو. تمام، وبدخل على السلاسل بعمل 2 حشو، وفي العواميد فوق كل عمود غرزة حشو، في السلاسل برضو 2 حشو، وتحت 2 سلاسل بالشكل ده. على العواميد 4 حشو، 2 حشو في السلاسل و4 في العواميد. بعدين 1
2 3 4 5 6 7 8 9 سلسلة، وباجي هنا بسيب الاولانية وبدخل في التانية وبعمل حشو. حشو 2 3 حشو 4 حشو، والاخرانية هنا مشبوكة في السلاسل. اطلع 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وببدأ بعمل الناحية التانية برضو غرزة الحشو. تمام، في العواميد وبعدين في السلاسل. تمام كده، وبعدين في السلاسل بالشكل ده لغاية لما اخلص السطر كله وانا بعمل الخطوة دي. تمام اهو بالشكل ده اخلص غرز الحشو في السطر كله زي ما عملت هنا، بعمل في كله وباجي لكم تاني عشان اوريكم الشكل النهائي بعد ايه الخطوة دي. بعد ما عملنا الوردة بتاعتنا كده خلصت داير ما يدور. تمام، هبدأ دلوقتي اقفل الجزء بتاع اخر جزء في الوردة دي. تمام، اللي هي في النص بعمل منزلقة. تمام اهي بالشكل ده. طبعا انا كده خلصت الجزء ده وهبدأ اشتغل في ايه في الجزء ده بتاع الغرز، فبطلع بمنزلقة بالشكل ده على الغرز كلها. ممكن كمان تقطعي الخيط وتبدأي، بس انا حابة اطلع بمنزلقة كده عشان ما اقطعش الخيط. اللي حابب يقطع الخيط ويبدأ من فوق زي ما انا رايحة كده يقطع عادي الخيط ويبدأ من فوق. تمام، هقول لكم ان انتي ممكن تقطعي الخيط في الجزء اللي احنا قفلنا بيه منزلقة اللي هو في 4 غرز من تحت، وتبدأي تعملي من فوق خيط جديد وبداية جديدة. تمام، دي طريقتين. هاجي هنا اخر غرزة بالشكل ده. تمام، بعدين بدخل في الغرزة الاولانية بعمل غرزة منزلقة، وبعدين بدخل في الغرزة التانية بعمل كده سوري اول واحدة، باخد غرزة بالشكل ده بدخل فيها في نفس المكان واعمل غرزة حشو. تمام، وادخل في كل الغرز اللي قدامي ال4 عمود. وبعدين عايزة تعملي في السطر اللي قبل كده غرزة واحدة ماشي، عايزة تعملي غرزتين برضو مش مشكلة. انا عملت غرزتين في التصوير، بس عملت غرزة واحدة في الايه برا الكادر. تمام، بشتغل على كل الغرز الحشو وغرز حشو بالشكل ده. هكملهم قدامكم، اللي عايز يعد معايا يعد. انا ما عملتش 2 هنا، فكيت وعملت واحدة بس، اكتفيت بواحدة عشان تلم شوية الشغل معايا. تمام، بس انا صورتكم ب2 غرزة مش هتفرق كتير. تمام، هاجي هنا خلصت بالشكل ده السطر بتاع الغرز الحشو. تمام، وبعدين طبعا كلهم عملتهم. بعدين بطلع 1 2 3 4 5 6 7 8، وباجي الناحية التانية في الغرز الحشو دي اهي، هبدأ اشوفها بس كده، وبعدين بعمل في اول غرزة غرزة حشو واطلع في كل غرزة حشو واعمل غرزة حشو. تمام بالشكل ده، يعني غرز حشو 8 سلاسل، غرز حشو 8 سلاسل. تمام، هكمل انا السطر بكل بالشكل ده اهو، هكمله انا كده وهرجع لكم تاني. كده وصلت لاخر السطر. تمام، هاجي هنا على عند غرزة السلسلة الاولانية، باجي اعمل منزلقة بالشكل ده، بدخل في الحشو التانية كده، باخد سلسلة وادخل تاني في نفس المكان بعمل غرزة حشو. تمام، وبطلع غرز الحشو بتاعتنا. اللي عايز يعدها يعدها يا جماعة عشان ما يتلخبطش. تمام، ممكن تعدي الغرز، انا الحقيقة ما عدتهمش بس هما العدد معروف يعني، عشان 4 هنا 4 عمود وهنا واحدة يبقى 5، فكل خطوة محسوبة معروفة يعني عدد الغرز. اللي بيحب يعد يعد.
تمام. بكمل غرز الحشو لغاية الآخر. تمام. هنا بالشكل ده. طبعا احنا كده بننقل الايه الخطوة اللي فيها الرسمة فوقيها حشو. اخر غرزة بالشكل ده بطلع 1 2 3 4 وباخد الخيط وبدخل في النص هنا وبعمل 4 عمود. 2 3 4 بعدين 1 2 3 4 وباجي هنا بسيب عمود حشو وادخل في التانية واعمل حشو وهكذا. تمام. بدخل على الحشو كله بالشكل ده اشتغله. تمام. وأعيد طبعا الخطوات بتاعة الشغل بتاعي. بمشي بغرز الحشو على طول بالشكل ده طول الغرزة بتاعتي. بس بحاول اعمل لكم وحدتين عشان تركز المعلومة اكتر. غرز الحشو بعدين في اخر واحدة بالشكل ده 1 2 3 4 وباجي هنا في النص بعمل 4 عمود. 2 3 4 بعدين 4 سلسلة 2 3 4 بسيب غرزة وبدخل في التانية. تمام. بمشي بقى على طول السطر كده. في الخطوة التانية 4 عمود في النص. تمام. هكمل انا السطر كله وهرجع لكم تاني. كده وصلنا لاخر السطر. باجي هنا وبعمل المنزلقة بتاعتي في اول سلسلة دخلت فيها في الدور دوت. هنا بعمل منزلقة بالشكل ده وبدخل في الغرزة التانية وبعمل منزلقة برضو وبطلع سلسلة وفي نفس المكان السلسلة غرزة الحشو بعمل غرزة حشو وبمشي غرز حشو في نفس المكان لغاية لما اوصل للطرف التاني. تمام. بالشكل ده فوق كل غرزة غرزة حشو. همشي للآخر خطوة بخطوة معاكم كده. تمام. غرزة حشو باجي اخر السطر طبعا بسيب الغرزة اللي فيها السلاسل اللي هي ديت غرزة الحشو دي بسيبها. بعمل اللي قبليها بطلع 1 2 3 4 5 بزود سلسلة عن السطر اللي فات وباجي هنا قبليها بعمل عمود 2 عمود 3 عمود وباجي هنا اعمل الرابعة. اللي عايز يعمل 3 عمود بس يعملهم يا جماعة 2 سلسلة وباجي هنا اشتغل 4 عمود بلفة بالشكل ده 2 3 4 بطلع 5 سلاسل 2 3 4 5 وباجي هنا بسيب اول غرزة وبدخل في التانية واعمل غرزة حشو وبمشي برضو على السطر كله كده بغرز الحشو وبعمل في كل ركن الرسمة بتاعت 4 2 4 اللي هي دي. تمام. بمشي بيها على السطر كله بالشكل ده وباجي تاني عشان اشوف معاكم شكل السطر عامل ازاي. كده خلصت السطر بتاعي وهنكتفي كده ونكمل بإذن الله في الفيديو